اللهم صل عليك يا نبي. السلام عليكم يا معلم. ممكن نعرف السعر بتاع الدحش ده؟ 25,500 سنه قافل طبعا مخلص. طب هو 25 صورة غالي، انت كده رخيص قوي، كده رخيص قوي عشان قافل. طب اهو صور الراجل ده بتاع الطيب ده عشان يطلع على النت. هو ده دول كام النتاية دي؟ النتاية ده عاملة زي 1200. ب 1200 والله ما بكذب عليك يا عم، انا مصدقك والله. رقم تليفونك كام؟ لا رقم راجل انا مش معاك ولا حاجة. على التليفون. لا لا لا. السلام عليكم يا معلم. النتاية دي عاملة كام؟ ذكر؟ لا بتعمل كام الذكر ده؟ 33 33 سنه ايه؟ لسه بيكسر فجوز. ممكن نعمل معاك بقية الأسعار؟ طب طب اللي جنبه ده يا معلم؟ الشارع ما طلعش معانا كله راضي والتراضي احسن الناس. معرك سلام. رجع للنار دي قاعد معاك. بكام ده؟ عامل كام يا حاج؟ ها؟ ما بعرفش الاسعار بتاعتها بس.